لا، الكتب السابقة مثل التوراة والإنجيل حرفت. الكتب القرآن الكريم بالنسبة إلى الأنبياء، بالنسبة إلى الكتب المنزلة عن الله عز وجل، يقول كله صحيح كله قبول. أما بالنسبة للتوراة والإنجيل باعتبار أنهما حرفا فلا يجوز الاعتماد، يعني لا يصح، لأن من ندري هذا صدق كلام الله يعلى. ولذا ينبغي يعني يلزم الاقتصار على ما ورد في القرآن الكريم أو في عن العترة الطاهرة.